ساعدوني، راه الحالة ديالي كتزيد غير تدور، الحالة ديالي حرجة، الله يرحم الوالدين. ونكرفص والله الناس ما كان ناس، ما كنقدر نقلب لا نتقلب لا حتى حاجة، كنعذب الوالد يما ليلة معايا. اخوان ديالنا تبارك الله عليكم، اليوم حنا كنتواجدوا مع الاخ بلال، الله يشافيه والله يعطيه صحته ان شاء الله عن قريب العاجل ان شاء الله. الاخ بلال الاخوان كما قلت لكم محتاجكم بزاف كما كتشوفوا. الاخ بلال اللي صراحة اما بقى فينا والله العظيم بقى فينا بزاف، واليوم ان شاء الله جينا عنده باش نطلعوا عليه ويعطينا الكلمة ديالو، نطمنوا على الصحة ديالو. كيف بقيتي اخي بلال؟ مزيان اللهم لك الحمد حميد الشاكرين. شوية عيان ما كنعس ما والو، مدور مدور، ايوا الحمد لله والشكر لله، اللهم لك الحمد. الحمد لله اخي بلال، اللهم لك الحمد الحمد لله. شنو عطاوك في ال traitement اخي بلال؟ واش كاين شي جديد في الحالة ديالك؟ وشوية الحمد لله، اللهم لك الحمد حميد الشاكرين. الناس تعاونات معايا، الله يجازيهم بخير، الله يسعدهم دنيا واخره، اللهم الله يكرمهم بالجنة ان شاء الله، اللهم امين، يرزقهم السعادة في الدنيا والاخرة يا رب، اللهم امين، حققهم نياتهم يا رب. بسم خاي بلال، شنو باقي خصك دابا حاليا؟ شنو باقي؟ ما كملتش ديك المبلغ، وعاد تبعيني التحاليل و transport من كازا، وانا ما كنتحركش، خصني الترويض. وما كتخلفش شي مرة خاي بلال؟ لا والو، انا ما كنتحركش، انا نمشي كيجيو يقلبوني هيدا وهيدا، والحريق تدبرت كامل شهرين وانا ناعس مسكي على طاري. ودابا انا قريب نجمع ديك المبلغ ديال الدواء، واللي يقدر يزيد يتعاون معايا الله يجازيه بخير، الله يسعدو دنيا واخره. هي الحريق والله الناس ما كان ناس، ما كنشوفش الناس مرة، الحالة ديالي دايما بزاف، وانا كنمشي بركة كل واحد شاكيطيني، الله يرحم الوالدين. سمحولي بزاف، الله يجازيكم بخير، الله يكرمكم، يرحم الوالدين ديالكم، الله يرزقكم السعادة، الله ييسر يومكم، الله يخلف عليكم، الله يرحم الوالدين. سمحولي يعاونوني باللي خصهم الله، الله يرحم والديكم. والله انا محتاج الدواء، واللي يقدر يشريها لي هو بيدو بتركيا ولا الجزائر ولا نمشي بلاد، الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير، ساعدوني وقفوا معايا، الله يرحم الوالدين ديالكم، ساعدوني راه الحالة ديالي كتزيد غير تدور، الحالة ديالي حرجة، الله يرحم الوالدين. ونكرفص والله الناس ما كان ناس، ما كنقدر نقلب لا نتقلب لا حتى حاجة، كنعذب الوالد يما ليلة معايا، وهي مريضة بالسكر، دابا ساعة نوض قلبني، نوض من les couches، نوض هادي نوض هادي، ولا حول ولا قوة إلا بالله، الحمد لله والشكر لله. كما شفتوا الإخوان الحالة كلشي بارطة عندكم. أنا أصبرت ما نقول صراحة، بلال خصنا نوقفوا مع الإخوان، نوقفوا معاه بأي طريقة الإخوان، والله العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله. وأما الإخوان ديالنا كيف ما شفتوا الحالة، الأخ بلال مصاب بسرطان الدم. ساعدوني نبدا العلاج، راه قد الحالة ديالي مكرفصة، نهار لا نهار كنزيد، ما كنقدر والو، لا نتحرك لا والو، صايب الوالدة مسكينة ليلة ما كتنعس معايا. شو الإخوان اللي معنا في الصفحة الله يجازيكم بخير، إلا كاين شي واحد في الهند أو شي واحد في اسبانيا أو شي واحد في سبتة أو شي واحد في تركيا، اللي قدر الله يرحمكم الوالدين، الله يجازيكم بخير. كاين واحد الدواء أنا نخليكم إن شاء الله باش تشوفوه في أول تعليق، اللي قدر يتعاون معاه أو شي ناس مع بعضكم. أن بلال واقف على الدواء دابا حاليا في هذه المرحلة اللي هي راه بلال طاحت له المناعة ديالو بزاف، وبلال واقف على الدواء حاليا دابا حاليا خص الدواء في أقرب وقت. باش انا جيت عملت هذا الفيديو هذا، راه السيد واقف على الدواء، السيد ما طالب حتى شي حاجة، ما السيد خصو غير الدواء ويبدا ال traitement ديالو ان شاء الله وي déplacer كازا. والله العظيم هاد الولد بقى فينا، اقسم لك بالله الاخوان، ماشي زعما شوف الحالة كلشي بغرط عينكم، انا ما طالب منكم حتى شي حاجة. قدرتي تتعاون معاه تبارك الله، ما قدرتيش تتعاون معاه partager غير الفيديو على الله يوصل شي محسنين شي ناس اخرين اللي يقدروا يتعاونوا معاه. وما عليك غا بالدعاء، دعي معاه اخوتي، دعيو معاه بالدعاء كاملين بينا، ندعيو معاه الله يشافيه. قدرتي تعاون مع هذا السيد، انا نخلي لكم ال RIB ديالو ديال البنكه، ما قدرتيش اخي ما عليك غير partager.